عارفين طاسه الخضه؟ هي دي طاسه الزنقه. شويه لحمه عظيمه بتستوي في من 5 ل 7 دقايق بالكتير، خلصت. وعامله شويه صوص. ناخد بقى حته ودن قطه حلوه كده بقى. بتحطها في بقك بتروح، راحت فين بقى؟ بتتزحلق من كتر ما هي طريه وحلوه. ازيكم؟ حلم كل واحده ست راجعه من شغلها انها تعمل اكل حلو، سعره حلو وكميته حلوه ويبقى سريع، ودي نقطه مهمه جدا. النهارده هنعمل طاسه الزنقه. ايه طاسه الزنقه دي؟ احنا هنعمل طاسه لحمه بس بحته، للاسف الناس مش فاهماها، حته من اطرى واحلى ما يمكن. والميزه كمان ان هي في الكتف. كل الناس بتاخدها عيني تفرمها، ما يعرفوش ان في الكتف في 3 صوابع كده جنب بعض، عباره عن حته زبده بيعملوها معامله الفيليه للناس اللي فاهمه. النهارده هنعمل طاسه الزنقه اللي هتنقذ اي واحده ست جايه من شغلها في السريع وعايزه تعمل اكل حلو ويعجب الناس وسعره كمان هيبقى حلو. يلا نشوف هنعملها ازاي. ايه هي القطعيه اللي هنشتغل بيها النهارده؟ احنا هنشتغل بكتف. احنا جايبين 3 عضلات من الكتف. ال3 عضلات دولت او الكولد هارت او الكلود هارت بتاعه القطعيه دي، ده الاسم بتاعها. هنا هتلاقوا صوابع القشره، يعني هنا هتلاقي يقول لك ايه؟ صوابع قشره، اسمها كده. خلي بالكم في حاجه اسمها لوحه الكتف، احنا مالناش دعوه بلوحه الكتف، دي صوابع قشره. احنا هنشيل كل المنظر اللي انتم شايفينه ده، كل ده هيتشال. ليه مش عايزينه؟ بالنسبه لي مش هيديني طعم قوي، بالعكس هو هيبقى شويه بيتمضغ في بقكم حبه حلوين. بصوا يا جماعه، هي عباره عن عضلات، هي متقسمه لوحدها. يعني انا زي ما قلت لكم، ادي عضله، ادي عضلتين، هم لوحدهم متقسمين زي ما انتم شايفين كده. طبعا انتوا هتريحوا دماغكم من القصه دي وهتروحوا تجيبوها من عند الجزار متقطعه عادي والكلام ده كله. بنمشي مع العضله نفسها. ممكن لو شديت كده شويه، بصوا لو شديت كده، ادي ال3 عضلات بتوعي، 1 2 3، هم دولت. اطراهم انهي؟ الحته العظيمه اللي في النص دي. فهننضف دول دلوقتي وبعد كده هوريها لكم احنا هنقطع ازاي. بصوا بقى يا جماعه، ده كل الشغط اللي طلع منه، وده منظر ال3 صوابع اللي بقول لكم عليهم. دولت وهميين، حته لحمه حرفيا. بصوا انا عايز اوريك حاجه. انت لو عملت كده بصباعك، اللحمه يعني صباعك من كتر ما حته اللحمه دي طريه. هنقطع ازاي؟ انا بقطع دايما عكس النسيج، محدش يقطع مع النسيج. عكس النسيج هتديكوا طعم، طراوه، مش هتفرق اللحمه اي نوع من السوائل اللي جواها، فبالتالي هتحتفظ بطعمها ونضارتها دي في الطاسه وهي سخنه. هنقطع تقطعات رفيعه خالص. ما تشيلوش الفات، ما تخلوش الراجل الجزار يشيل لكم كل الدهن ده، احنا بنشيل الشغف بس. سيب الدهن اللي عليها زي ما هو، عشان هو ده اللي هيطريها لي في الطاسه بتاعتي. بصوا بقى، لما هتلاقوا حاجات زي دي ممكن تلاقوها في النص، هتلاقوا الشغل ده حته كده في النص، ده ما يضرش حته اللحمه العظيمه دي. هنعمل ايه بقى؟ ملح وفلفل اسود. مش هنعمل حاجه تاني، هو شويه ملح وفلفل اسود، وهنتبل ده ونبتدي نقطع بقى الخضره بتاعتنا. يلا. طيب نقطع بصلنا بقى. البصل اليومين دولت هتلاقوه لسه مقطوف، هتلاقوه مليان ميه وحلو. احنا عايزين كميه بصل حلوه في الموضوع ده. كده بقى ناخد الكرات بتاعنا. شايفين ده الكرات العريض اللي هتلاقوا ورقته ناشفه، مش زي البصل الاخضر. البصل الاخضر هنا احنا سايبينه لكم بالبوز بتاعه ده عشان نفرق بس. انا هنا هاخد الابيض وممكن اوصل كمان لغايه نص الاخضر. انا هنا عايز الابيض ده نفسه. ناخد شويه الكرات بتوعنا نشيلهم ونبتدي حته بقى مهمه في الطبق ده، المشروم. اشمعنى المشروم النهارده فيه؟ هتشوفوا دلوقتي ليه. انا بحتاج المشروم البني اللي هو المنظر ده. بصوا انا عايز المشروم البني ده، هو ده. هنشيل الرجل دي لو عايزين عشان اوريها لكم اكتر. شايفين الشعر اللي جوه البني ده؟ ناس كتيره وشيفات كتيره ما تحبش تشتغل بيه وبتشيله عشان خاطر هو بيغمق الاكل. انا عايزه يغمق لي بقى الاكل النهارده في الاكله دي بالذات. الشعر ده هو ده اللي هيعمل لي الصوص البني اللي هيتقل
الطاسه نفسها. يعني بص لقوا الصوص بقى تقيل كده ومسبك بسبب الحاجه شويه الشعر الحلوين دولت اللي هو، فما تشيلهمش، قطعوهم عادي، قطعوهم كبير كده عشان يبانوا حلو كده اهو، وسيبوا منظر الشعر ده. شايفين الشعر ده؟ هو ده الشعر اللي بقول لكم عليه. ناخد بس ايه رسوم كده بلدي، برضو ده موسم الثوم اليومين دولت، استخدموا الثوم البلدي العظيم ده. احنا ده هندقه، فاحنا ما عنديش مشكله انه يبقى ايه يتكسر كده بالسكينه. طبعا انتوا عارفين مدى عشقي للهون، بموت في حاجه اسمها هون بصراحه. يحافظ على طعم الحاجه، ما بيدخلهاش هوا زي الهاند بلندر والكلام ده كله. فانا بالنسبه لي التوم ده او الهون ده بيبقى عظيم في اي حاجه عايزه تدق تتفرم. هناخد كبشه فلفل اسود صغيره بس، وشويه ملح عشان نصنفر التوم ده. حلو. وهندق بعد كده عادي بقى. هعمل ايه بقى؟ انا عندي دهن بيت كلاوي عادي خالص، ده بالنسبه لي ده الدهن الصحي مش حاجه تانية. يعني ده ما تقلقوش منه، ده ما فيهوش منه قلق. هو القلق من الحاجات المهدرجه، الحاجات اللي مش حلوه، لكن ده ما فيش فيه مشاكل خالص. ده دهن حيواني صحي 100%. فانا عندي دهن بيت كلاوي، ده دهن بقري عادي خالص، بس مش هنزل بيه هو الاول، لان لو هنزل بيه في طاسه بارده. هنا الطاسه بتاعتي سخنه، فانا هنزل بالزيت الاول. عندي زيت دوار، زيت ذره، زي ما انتوا عايزين، مش مشكله معايا في دي خالص. والدهن بتاعي اهو، ده تخلوه بس الجزار يفرمه لكم عادي عشان بس يبقى ايه طري، ويبقى ينفع يتحط هنا ويبقى كويس. الناس الاكيله بقى عايزه تزود حته ليا، يا سلام يبقى عظيم. طيب تعالوا بقى في الحبه دول هنعمل ايه. البصل بتاعنا ده عايزين ندعكه بشويه ملح وفلفل اسود، لان هو مش هيطول هنا على النار خلاص. فانا احط له هنا ملح، مش هكتر، فلفل اسود، ندعك كده كويس. ليه بعمل كده؟ لان هي اللحمه مش هتاخد مني وقت طويل على النار، والبصل ده عقبال ما يدبل بالكميه دي هياخد وقت، فاللحمه هتنشف. انا عايز اطري البصل كده كويس، وبعد كده لان انا اول حاجه محتاج الزيت ده يبقى سخن قوي، لان هنزل هقلب اللحمه فيه دقيقه دقيقتين، وبعد كده هنزل بقى بكل الحاجات دي مره واحده. فانا ده عايزه يطرى الاول كده. الزيت بتاعي ده دلوقتي بقى سخن وحامي. اول ما الحاجه تنزل فيه، اول ما حته اللحمه تنزل فيه تتكرمل في دقيقه، وهتلاقوها استوت. لان زي ما قلت لكم، طب اقول لكم على حاجه، تعالوا نحسبها على الساعه برضو عشان اوريكم بس ان الوصفه دي مش هتطول خالص. الوصفه دي بنتكلم انها هتحط على النار 5 دقايق 6 دقايق بالكتير. سامعين الصوت؟ هو ده. تنزل بتاخد لون في ساعتها. لازم ناري حاميه، ناري حاميه. بص اللحمه بتنزل تغير في ساعتها. طيب كده تمام. بصوا هي ابتدت تاخد اللون في السريع. هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ هناخد البصل بتاعنا، نحط البصل كله. هي ابتدت تاخد اللون، انا عايزها لما تاخد اللون ده ينزل بقى معاها البصل ده كده عشان يبتدي يستوي معاها، لان دي مش هتطول على النار. طيب هاخد بقى شويه الكرات دولت، وهاخد معايا المشروم على طول. يعني انا كده هنزل بالكرات، وبعد الكرات هنزل بالمشروم بتاعي. كيلو الا ربع لحمه في طاسه الزنقه بقت قد كده اهو. ليه؟ معانا بصل ومعانا كرات ومعانا مشروم. وهناخد دلوقتي التوم بقى ونبتدي ننزل بيه، لان هي زي ما قلت لكم احنا بنتكلم 7 دقايق، هي ما بتزيدش عن كده. قلب. عايزين بقى تحطوا قرن فلفل حامي، يا سلام. عارفين طاسه الخضه؟ دي طاسه الزنقه. حته شويه لحمه عظيمه بتستوي في من 5 ل 7 دقايق بالكتير، خلصت. وعامله شويه صوص عظمه، يعني عظمه، مزيكا مزيكا بجد. طيب عدوا بقى معايا بالظبط دلوقتي على الساعه 7 دقايق بالملي، وهتشوفوا تقريبا بنتكلم يعني في ايه، في 7 8 دقايق بالكتير. انا كده خلصت اصلا. بس كده 8 دقايق بالملي بالملي. بص منظر الطاسه عامل ازاي. ندوق ندوق.
ندوق، ناخد بقى حته ودن قطه حلوه كده بقى. يا جدعان بتدوب. اللحمه بتدوب. بتحطها بقك بتروح، راحت فين بقى؟ بتتزحلق من كتر ما هي طريه وحلوه. يا جماعه طاسه الزنقه دي وصفه سهله اقتصاديه، سعرها حلو، كيلو الا ربع لحمه تاكل يعني 5 6 7 تنفار بالكميات بتاعه البصل والمشروم والكرات دي، تبقى عالميه. جربوا الوصفه دي عشان انتوا هتتبسطوا منها قوي. الصوص ده يعني هيبقى ادمان. سلام. كل وصفاتنا تجدوها حصريا على موقع الوصفة.com.